دابا غادي ندوزو لاخر حاجه في البروغاتا واللي هي الريغولاريزاسيون. هاد لي ريغولاريزاسيون عندها علاقه بلي زيموبيليزاسيون. لا لوا كتقول لينا انه لي زيموبيليزاسيون كيتستعملوا او موين على اون ديوري ديال 5 سنين. الوغ حتى الريكوبيراسيون ديال التيفيا خاصها تكون بان بورسونتاج دو بروغاتا ديال هاد ال5 سنين كامله اللي غادي تبقى عندي انا هاد لي موبيليزاسيون. مي غيالمون كندير انا نريكوبيري التيفيا على اون ايموبيليزاسيون فاش شريتها وانا مازال ما استعملتهاش وما حسبتش لو بورسونتاج ديال هاد ال5 سنين كامله. لا لوا كتقول كو في الاول كنريكوبيري التيفيا بلو بورسونتاج ديال العام اللي شريتها فيه. مي إلا في شي عام من هادوك ال5 سنين اللي جايه كانت عندنا اون فارياسيون ديال البروغاتا ديال البورسونتاج ديال البروغاتا. ما تنساوش بان حنا هاد البورسونتاج ديال البروغاتا كنحسبوه في كل عام. وإلا حسبتها انا في شي عام ولقيت لو بورسونتاج ديال البروغاتا كيمثل ليا اون فارياسيون يعني تزاد ولا نقص بكثر من 5 بارابور لو بورسونتاج انيسيال، خاصني ندير اون ريغولاريزاسيون. يعني إلا تزاد لو بورسونتاج هادشي كيعني انني كان خاصني نريكوبيري كثر في التيفيا. الوغ شنو خاصني ندير؟ حيت انا ريكوبيريت مثلا ب 60% وهو البورسونتاج طلع ولا 66%، يعني بانني انا راه كان خاصني نريكوبيري كثر. الوغ شنو كندير؟ كندير اون ديدكسيون سوبليمونتير ديال التيفيا. والا نقص لو بورسونتاج يعني انني ريكوبيريت في الاول كثر. يعني شنو خاصني ندير دابا؟ خاصني نرد للدوله اون بارتي من داكشي اللي ريكوبيريت. لا فورمول اللي كنستعمل باش نعرف شحال خاصني نرد للدولة ولا شحال خاصني نزيد نريكوبيري هي هادي. كنشد TVA د لا فاكتور واللي هي TVA افون ابليكاسيون دو بروغاتا مضروبة في لا فارياسيون ديال لو بورسونتاج دو بروغاتا. هاد لا فارياسيون كتحسب بالطريقة التالية: كنشدو لو بورسونتاج ديال العام اللي حنا فيه وكنقصو منه لو بورسونتاج انيسيال. هنا بيان سور خاص تكون لا فارياسيون تزادت ولا نقصات بكثر من 5، وكنشد هاد الشيء هذا اللي خرج ليا وكنقسموه على 5. نديرو مثال باش نفهمو اكثر. العام الاول عندي لو بورسونتاج دو بروغاتا هو 60%، العام اللي من موراه خرج ليا البورسونتاج هو 66%، العام اللي تابعو خرج ليا البورسونتاج هو 50%، والعام اللي من موراه ولا هو العام الاخر خرج ليا البورسونتاج هو 62%. الوغ كنبداو كنحسبوا لا فارياسيون كما قلنا توجور كنحسبوا لا فارياسيون بارابور للعام الاول اللي هو العام لو بورسونتاج انيسيال. يعني في ان بلس ان لا فارياسيون هي 6 واللي هي 66% ناقص 60%. العام اللي موراه هي ناقص 8 واللي هي 52% ناقص 60%، والعام الثالث هي 2% واللي هي 62% ناقص 60%. الا كنت انا شريت فران ب 10000 درهم اوغ تاكس، غتعطينا التيفيا سوغ لاشا هي 2000 درهم واللي هي 10000 فوا 20%. الوغ في العام الاول كان عندنا لو بورسونتاج دو ريكوبيراسيون اللي هو البورسونتاج دو بروغاتا يساوي 60%. الوغ شنو كنديرو؟ كنشدو المونطون د لا تيفيا اللي هو 2000 درهم وكنضربوها في 60%. هذه هي لابارتي اللي كنقدروا ريكوبيريوها، كتعطينا 1200 درهم. الوغ العام الاول غنريكوبيريو 1200 درهم. العام الجاي حسبنا لا فارياسيون ولقيناها زائد 6، يعني كثر من 5. كما قلنا كنشدو التيفيا سوغ لا فاكتور اللي هي 2000 كنضربوها في لا فارياسيون اللي هي 6% وكنقسموها على 5 كتعطينا 24 درهم. هاد 24 درهم خاصني نزيد نريكوبيريها العام الجاي. العام اللي من موراه هبط لو بورسونتاج ب8 ديال النقط اللي هي اكثر من 5 عاوتاني. الوغ توجور كنشد 2000 درهم وكنضربوها في ناقص 8 وكنقسموها على 5 كتعطينا ناقص 32 درهم. يعني انا خاصني نرد للدوله 32 درهم. العام الاخر طلع لو بورسونتاج ب2% اللي هي قل من 5. الوغ ما كندير والو. جيسبر بانه تكون هاد لابارتي واضحه ليكم ديال الريغولاريزاسيون، مي ما فيها باس نديرو غابيدمون واحد ليكزومبل اخر. عندنا واحد الشركه شرات في 2008 ان بيان ب 500 الف درهم واللي لا TVA ديالو هي 100 الف درهم. الوغ لو بورسونتاج annuel de déduction pour l'année 2007 est de 80%. Le pourcentage initial déterminé à partir des éléments de 2007. يعني
كيعطيونا هما لو بورسونتاج ديال 2007 هو 80%. الوغ كيف ما شفنا سابقا لو بورسونتاج دو بروغاتا ابليكابل داكشي اللي كنشريو في 2008 هو لو طو اللي حسبنا على لي دوني ديال 2007، يعني هو 80%. يعني ان ريكيبيريو او مومون دو لاشا 80% من 100,000 واللي هي 80,000. فاش غادي يسالي العام غادي نحسبوا لو نوفو بورسونتاج، ولقيتو انا مثلا في هذه الحاله 92%، يعني تزاد ب 12 نقطه. كما كنا قلنا سابقا كنديروا الريغولاريزاسيون، حيت علاش؟ لانه اكثر من 5 ديال النقط. كنشد 100,000 درهم اللي هي التيفيا اللي كاينه في لا فاكتور، كنضربوها في 12% اللي هي لا فارياسيون، وكنقسموها على 5 كتعطينا 2400 درهم. يعني شنو كتعني هاد 2400 درهم؟ كتعني بانني بويسكو طلع لو طو لو بورسونتاج، يعني بانني خصني نريكوبيري اونكور 2400 درهم هاد العام. العام اللي موراه هبط عندنا لو بورسونتاج ل 50%، يعني ناقص 30%. الوغ حتى هنايا كنشدو لا تيفيا انيسيال اللي هي 100,000، كنضربوها في ناقص 30% وكنقسموها على 5 كتعطينا ناقص 6,000، يعني خاصنا نردو للدولة 6,000 درهم. العام الاخر لا فارياسيون قل من 5. الوغ ما كان هاد العام هذا بويسكو هي قل من 5 ما غادي نديرو والو. الوغ كنظن دابا بانه لا ريغولاريزاسيون غتولي تجيكم ساهله باينه ما فيهاش غون شوز. الوغ دابا عرفنا كيفاش نحسبوا التي في ريكوبيرابل والتي في فاكتوري، ما بقى لينا غير